Trice, real name, no gimmicks. Two trailer park girls go round the outside, round the outside. مرحبا، مساء الخير عليكم. وهسه طالعين لي فوق هذا التل سياج اسمه النبيل، بعدها رايحين للرنار ونطلع للمزار، يعني اعلى نقطة. هذا بس يوقف التلسياج، يعني واحد وقع، بس مو وقع مات، يوقع هو وده يصعد او هو وده ينزل. وقفونا، خليني اصور لكم شويه هيك انا ونازل قبل لا تجي النزله اللي قويه. يلا. هسه بلشت السرعة تزيد هنا.